فيديو اليوم راح اشرح لك كيف تطلع عضلات البطن مثل اللي تشوفها قدامك. اولا خلينا نعرف انه كل الناس عندها عضلات بطن، وتستغربش حتى انت عندك عضلات بطن، بس المشكله انه الاغلب عنده دهون اللي بتغطيها. فالحل اولا عشان تتخلص من الدهون انك تاكل اقل من المطلوب، وتلزم على نظام غذائي تاكل فيه ما بين 300 ل 500 سعره اقل من احتياجك. وبالنسبه للسعرات الحراريه التقريبيه تقدر تحسبها من حاسبه السعرات الحراريه للاكاديميه العربيه للتغذيه الرياضيه. اما بالنسبه لتقسيمه المغذيات فكميه البروتين بتكون ما بين 1.6 جرام ل 2.2 جرام لكل كيلو جرام من وزن جسمك ومن دون دهون. اما بالنسبه لكميه الدهون بنظامك فتكون على الاقل 20% من سعراتك، وباقي السعرات تكون من الكربوهيدرات. وخلي اغلب اكلاتك من اكلات صحيه ومش اكل مصنع ومقلي. وفي غلطه منتشره الاغلب بيوقع فيها لما هدفه يخسر وزنه، وهي انه يقلل سعراته بشكل كبير، وهذا الاشي رح يخليك تخسر عضلاتك وقوتك ومش بس الدهون، وايضا رح تكسب الوزن اللي خسرته بشكل سريع بعد ما ترجع تاكل مثل قبل. فعشان هيك ما تستعجل بالنزول، وخلي معدل النزول ما بين 0.5% ل 1% من اجمالي وزنك بالاسبوع. يعني مثلا اذا وزنك 100 كيلو فهدفك تخسر ما بين نص كيلو ل 1 كيلو من وزنك خلال الاسبوع. وشغله مهمه اقول لك اياها، وخصوصا اذا انت مبتدئ، وهي انك ما تبالغ بالتفكير بالميزان، لانك بهالمرحله رح تخسر دهون وتبني العضلات بنفس الوقت. فوزنك على الميزان مرات رح تشوفه ثابت، اما شكلك فرح يتغير. لهيك الاحسن تخلي عندك مؤشرات ثانيه غير الميزان، يعني مثلا القياسات مره بالاسبوع، وتاخذها لما تصحى من النوم وقبل ما تاكل او تشرب اي شيء، وتاخذ الصور مره بالشهر. ونصيحتي انك تثبت توقيت وظروف واضاءه التصوير عشان المقارنه تكون دقيقه. وايضا تابع تمرينك وحاول انك تتطور بالاوزان او بالعدات بين الاسابيع وغيرها من الطرق. هسه بالنسبه للحبوب الوهميه ومشروبات حرق الدهون السحريه، مع الاسف كلها خرافات وهدفها المشاهدات، ومستحيل تخسر الدهون بدون ما تاكل اقل من احتياجك. هسه بعد ما خلصنا قسم التغذيه، فحتى لو مشيت على احسن نظام بالعالم بس ما تمرنت عضلات البطن فشكلها بعد ما تخسر الدهون ما راح يعجبك. لهيك بالنسبه للتمرين فبنصحك انك تمرنها مرتين بالاسبوع او اكثر. وانا بشوف اي حركه اللي بتساوي فيها ثاني لعمودك الفقري راح تكون كافيه، يعني مثل الكرانشز او الكرانشز بالحبل او الهانجينج الجريزز وغيرها من التمارين. بس الاهم انه تمرينك يكون صعب وقريب للفشل العضلي، وحاول تطور بالاوزان او بالعدات بين الاسابيع. بالنسبه لاغلب التمارين الموجوده على الانترنت مثل اقوى تمرين للبطن في 30 ثانيه، فخليني اقول لك انه معظمها ما بتفيد، لانه غالبيه الناس بتساوي هاي التمارين ومن دون ما توصل لقريب من الفشل العضلي، وما بتحاول تتطور بالاوزان او بالعدات بين الاسابيع. فالنتيجه ببساطه فيش تغيير. وخليني اوضح لك انه فيش حاجه تلعبها 1000 عده كل يوم، لانه تنساش انها عضله وبدها وقت عشان تتشافى. وايضا تمارين البطن ما لها علاقه بخساره الدهون، لانه التمارين بتساعدك تقوي العضله ومش تخسر الدهون اللي فيها. شغله بسيطه مهم اني اوضحها، صح انه عضله البطن بتشتغل كعضله مساعده بالتمارين المركبه، بس هذا الاشي رح يصير معك اذا بتعرف تتنفس صح خلال التمرين وتاخذ النفس من بطنك. وثانيا اذا في بجدولك عده تمارين مركبه، يعني مثل البنت اوفر رو، الديد ليفت، السكوات وغيرها. لهيك انا بشوف انك تحتاج تمرنها ومش تعتمد بس انها بتتفاعل كعضله مساعده. طيب بالنسبه لمحبوب الجماهير الكارديو، فتقدر تسويه اذا هدفك تحسن صحتك ولياقتك ومش بس تحرق السعرات. اما اذا هدفك بس تحرق السعرات فتقدر تبدله بزياده النشاط اليومي، وتكون خطواتك ما بين 8000 ل 10000 خطوه كل يوم. وهذا الاشي رح يساعدك تحرق سعرات حراريه اعلى. عن حالي ما بحب الكارديو، وبفتره التنشيف الاخيره اللي خسرت فيها 15 كيلو خلال 4 اشهر وصلت لهذا الشكل ما سويت كارديو بالجيم، وخطواتي كانت ما بين 8000 ل 10000 خطوه كل يوم. الحلو بزياده نشاطك اليومي او الكارديو انك رح تقدر تاكل سعرات حراريه اعلى خلال اليوم، فهيك رح تعرف تستمر بالنظام لفتره اطول. وهسه ننتقل لاخر شيء وهو المكملات. المكملات دورها بسيط بس تقدر تستعملها ورح تساعدك. واول مكمل بنصحك فيه اللي هو البروتين، ورح يساعدك توصل لاحتياجك اليومي من البروتين بشكل اسهل. وشخصيا اغلب المرات باخذه بعد التمرين لانه اسهل علي الزم فيه. بالنسبه للتوقيت فما بتفرق، وينفع تاخذه باي وقت بيناسبك خلال اليوم. بس توضيح اخير، اذا بتوصل لاحتياجك اليومي من البروتين عن طريق الاكل ففيش حاجه تاخذه. ثاني مكمل وهو الكرياتين مونوهيدرات، والجرعه المطلوبه 5 جرام يوميا، وتقدر تاخذه باي وقت خلال اليوم، وراح يساعدك بزياده القوه والطاقه والحجم العضلي بشكل بسيط. والكرياتين يعتبر امن وما راح يسبب لك اي مشاكل صحيه اذا ما عندك اي امراض. وبس، وبالنهايه بنصحك تشوف هذا الفيديو عشان تاخذ فكره عن انا كيف نشفت واظهرت عضلات بطني خطوه بخطوه.